خديتها بالثمن ديال دوك الشريوات اللي كيتجروا بلي تساوي تقريبا 1000 اورو. هذاك الشيء علاش غادي ندريسيها وغادي نقيها. في الوقت اجي نتاكدوا من الثمن ديال هذه اللي جديدة وماشي نفس ال qualité، يعني الحديد باش مخدومة هذه رقيق مقارنة مع الاخرى. على سبيل المثال هذه ال garde-boue ديالها بلاستيك، الاخرى ديال الحديد. الخلاصة ما غاديش تكون صحيحه بحال الاخرى، غير هي عندهم نفس التقاده، والبول اللي غادي تهز الاخرى راه اكثر من هذه. الثمن ديالها 949 ديال الاورو. والناس اللي سولتني ملي شريتي بداك الثمن ديك ال 100 شمعة، من هذا اكسيون اللي كناخذ منه حتى هذوك les fournitures الاخرين اللي منها الصباغه، وهذا ال filet راه لقيته رخيص من عند نوغو. انا غادي نوريك علاش غادي نحتاج. كاين شي نهار جيت غير على حاجة وحده وصدقت واخدها. المهم كلشي كنستعملو، وجدت كاع ال matériel اللي غادي نحتاجوه لهذا ال projet restauration، يعني اصلاح ديال هذا الرومورك اللي خصنا نرجعوها نقية. بعدا الاول نغسلوها وننظفوها ونضربوا ليها صبيغه. نعم سيدي، باش غادي نرونفورسيو داك اللوين وفي نفس الوقت باش غادي نحافظوا عليها. خديت حتى paquet ديال ال riveur باش غادي نركبوا البلاكه بالطريقة الصحيحه، حيت راه الفيسات راهم ممنوعين. خديت les ampoules اللي غادي نحتاج لل tuyau ديال الكارشير، لحقاش الاخرين كيتهرسوا بالبرد. voilà، عقلتي فاش كنت ركبت هذا، مشيت جبت الماكينة ديالي، راه هذا كان قصير كيف شفتيها فاميلي، يعني غير ديال الروموركا قصيرة. جبت لها هذا اللي كان عندي déjà شحال هادي، هزيته من واحد المسالة، هو جا نهارو باش غادي ينفع اليوم. واخيرا خديت هذا ال filet حيت هو اللي غادي نديرو فاش كنشارجي فوق منها العود ولا كنشارجي الشجر، باش ملي كنجرها نعم سيدي وكتمشى بسرعة ما يطيرش داكشي على الناس اللور. قالت لي غير ناخذ نعم سيدي longueur de corde ديال ال métal بحال هادي ال treuil ديالها حتى هي، حيت هاد la remorque كيف لاحظتي راه à bascule، يعني تقدر تانكلينا الا بغيت نشارجي شي حاجة، هاد ال treuil هو اللي غادي يجرها. اكثر حاجة مهمة خصها تصوبها فاميليه هي هذا الضو هذه اللي كاين هنا، كيف كتشوف خصني نقاد ليها l'installation ديال الضو ديالها، حيت هي السبب الرئيسي علاش خديتها بثمن بخس. المهم بزاف ديال الناس قالوا لي علاش ما كتهضرش على المنتخب المغربي، كيشككوا حتى في الروح الوطنية ديالي. فاميلي راني كنشجع وربي عالم، ما لقيتش الوقت باش نتفرج. ربي عطاني هذه الحياة اللي كنبداها في الخدمة في الصباح، اللي كنجي كنبريكولي ونتهلا في الحيوانات ديالي، تما كندخل عند عائلتي يعني وليداتي ندير معاهم الواجب، كينعسوا كنمشي نجلس قدام les ordinateurs نصنع لك محتوى هادف نشارك معاك فيه تجربتي، تقدر تفيدك نتايا، ولا ما فاتكش راه تفيد واحد اخر. وربي عالم هاد صناعة المحتوى شحال كتاخذ ديال الوقت وديال الجهد، شي مرات راه كنسالي حتى الوحدة جوج د الليل، والغدا ليه راه ضروري عليا نفيق على الصباح ولله. كنشوف بزاف الناس كيسمحوا في شغلهم وكيمشيو يتفرجوا في الكره، هذا راه ال défaut ديالي انا، يمكن واخد مسؤوليتي بجدية بزاف. انت شوف نهزو غير هذا باش غنديروه هنا، هو باش غنكاليو به. ندريسي به هادو. المهم قبل ما ناخذ الروموركا من عند مولاه راه علمني بان راه كانت عندها واحد la carte grise en retard، يعني باش قلبتها لسميتي اضطريت نخلص جوج ديال les cartes grises. والله حتى انت فاميلي هاد الروموركا راه عندها matricule ديالها بوحدها. هاد الروموركا فاميلي كتهز اكثر من 750 كيلو. المهم انا نشارك معاك القانون اللي ما فادك انت يفيد واحد اخر. حتى الروموركات اللي شفناهم عند نوروتو راه حتى ان فيهم 500 كيلو ما كتعداهاش، donc هادوك ما كيحتاجوا حتى شي carte grise. ولكن ابتداء من 500 كيلو روموركا كتكون عندها carte grise ديالها بوحدها وبلاكا ديالها بوحدها. بالنسبة للتامين دابا يعني l'assurance كيكون الوزن ديال الروموركا 750 كيلو او اقل كتحسب على l'assurance ديال السيارة. قاد بقات لينا دابا غير واحد شوية هنا. ملي كتكون الروموركا كتهز اكثر من 750 كيلو راها خاصها تخلص assurance ديالها بوحدها. وبالنسبة دابا الروموركا بال permis حتى القانون من 2013 ما بقاش خاصنا ال BE في كاع الحالات. ملي كيكون البطاك اقل من 3500 كيلو، يعني ما بين الروموركا والسيارة ما كتحتاج formation B 96 وما كتحتاجش ال BE. voilà ها انت فاميليا دابا اجي نعطيو واحد ال nettoyage بالكارشير. نرجعوا للموضوع، ملي كيكون البطاك من 3500 حتى 4250 كيلو راك ضروري باش تسوقها خاصك تحتاج ال permis BE ولا formation B 96، وهاد la formation راه غير ديال 7 السوايع. ولكن منين البطاك كيديباسي 4250 راه ضروري من ال permis BE اللي قبل من 2013 راه كان سميتو ال EB. المهم الا خفتي تنسى سجل عندك التصويره. ملي غادي نخليوها بعدا التقطر الاول عاد باش ديك الساعة غادي نضربوا ليها coup de peinture. وفي نفس الوقت راه مقارنة مع هذيك ديال 1000 اورو تقريبا غادي راه ال métal. بالنسبة للخيط ديال الرومورك اللي محسوك ها هو شتيه، هذا هو اللي مقطوع. وبلاصه ما نركب هذا وندوز l'installation، لا شنو غادي ندير؟ غادي نجي غادي نحيد غير هذا الراس هذا من هنا، غادي نديفيسي من هنا ومن هنا، وغادي نشرك هذا مع هذا. ديك الساعة هذا هو اللي كيركب في السيارة وكيعطيني طول باش الا السيارة براكات اصلا ما يتجبدش الكابل.